Coucou les filles، معكم شيماء. جيت ندوي لكم اليوم على l'expérience ديالي مع les produits ديال Soibel، exactement الخلطة الصحراويه. كنت vraiment كنعاني من النحافه، كان فيا فقر الدم، bonne nuit، stress. Coucou les amis، درت اليوم هاد la story هادي باش نهضر لكم على واحد ال produit اللي عاونني بزاف باش تهنيت من بومزوي وتزاديت في le poids. سلام بنات، اليوم جيت ن partager معكم الخلطة الصحراوية ديال اميمه. جيت نقول لكم l'expérience ديالي معاها وشحال استعملت باش وصلت لل résultat اللي وصلت لها. السلام عليكم، معكم امال. جيت ندوي لكم اليوم على mon expérience avec Soibel اللي صراحة ما ندمتش عليها. من بعد ما كتبداوها واحد 15 jours انا بدات كتبان لي صراحة النتيجه. سلام البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم l'expérience ديالي ب la marque Soibel. هي عالجتني من مشكل كبير ديال فقر الدم اللي كنت كنعاني منه. واحد النهار par hasard كنت في الانستغرام، طلعت لي la page ديال اميمه، دخلت كنشوف لقيت les produits ديالها. كانت عندي اميمة قبل confinement، donc كنت عندي في انستغرام قبل ما تزاد هي في le. كيطلعوا لي les annonces كذا، كيطاغيوها وهذا، دخلت قلبت شفت ال feedback عجبني، قلت pourquoi pas انا ن essayer. هي اصلا انا كنت كنشوفها كتزاد في le poids، يعني تدريجيا، ماشي واحد الحاجة اللي كتجي وكتنفخك. دخلت شفت les clientes ديال اميمة اللي كيجربوا le produit، عطاتهم نتيجة اللي زوينة بزاف، كيشكروا le produit. قلت pourquoi pas انا نجرب ونشوف ال résultat اللي غتعطيني. انا صراحة ما كنزعمش على بحال هادشي، حيت اصلا بزاف ديال الخلطات وبزاف ديال les publicités، ما كتعرفيش شنو تيقي. فاش شفت ال résultat اللي بانت على اميمة قلت pourquoi pas ناخذ قرعه نجرب ونشوف النتيجه. فاش حطات هاد ال produit هذا في انستغرام، على قبل الناس اللي سولوها بزاف شنو خدات، حطات هاد ال produit وكانوا كياخذوا من عندها الناس، وكنشوف ال feedback ديال الناس، donc ما ترددتش. عمري جربت شي خلطه صحراويه، هذه اول خلطه صحراويه غادي نجرب وغادي تعطيني résultat. يعني demandيت على 3 boîtes من الخلطه، تواصلت مع اميمة اللي كانت كتعطيني des conseils اللي فادوني صراحه. فاش خديت القرعة الاولى بديت كناخدها، بدا كيبان ليا الفرق vraiment، بديت كتحل ليا الشهيه، بديت كناكل، le poids بدا كيتزاد شوية بشويه. كانت فيا 45 كيلو، دابا انا فيا دابا حاليا 59 كيلو. يلاه تعبرت البارح لقيت فيا 59 كيلو. Alors انايا خديت pack ديال 3 mois فيه 4 boîtes، استعملت منه غير 3 boîtes انا، حيت كنت déjà وصلت لل résultat اللي كنت بغيت. Pour زيت حتى هو استعملته même pas 2 semaines وصافي حبستو، حيت كنت وصلت لل résultat. Alors نتوما غادي تبقاو تستعملوا حتى توصلوا لل résultat وغادي تحبسوا. حيت الوزن ديالي كان 49 كيلو ورجع 55 كيلو من بعد، حيت انا كانت دازت عليا واحد الفترة اللي انا عانيت من البومزوي. فهاد ال pack هذا ديال 3 شهور اللي هو فيه 4 بحال هاد القراعي هادو. صافي après قلت ناخذ ال pack ديال 3 mois، بديت كنستعملو، والشهيه بدات كتزاد، le poids تا هو ولا كيتزاد، بديت كنلاحظ الفرق، l'entourage ديالي حتى هو لاحظ الفرق. صراحة زعما فاش انا كنت خديت منه pack ديال 3 mois، فاش ساليت هذاك ال pack ما نقصتش من le poids، ولكن عاود خديت من عند اميمة، لحقاش بعض المرات ما كتكونش عندي الشهيه، donc كناخذو كيف تحل ليا الشهيه. بانت لي النتيجة من السيمانة الثانيه، عالجتني من مشكل كبير ديال فقر الدم اللي كنت كنعاني منه. توصلت le poids اللي بغيت وقطعت. فاش قطعت كنت شاكه انني نرجع كيف ما كانت ولا le poids ديالي ينزل، mais heureusement لا، ما نقصت ما والو. واخا des fois كنت stressée ما كنبقاش ناكل هذا، mais le poids ما كيرجعش كاع كيف ما كان. صافي كنبقى شاده la forme. ومن بعد صافي راه الشهية راه بقات محلولة ليا. كنت كندخل في les repas ديالي، كنت كندخل les pâtes بزاف، كنت كنتعشى ب les pâtes بزاف، بطاطا، l'avocat، عصير، كنت كناخذ مكسرات. كناكلها 3 fois par jour، قبل الفطور وقبل الغدا وقبل العشاء. كنخلطها مع Perlé، يعني معلقه كنديرها في Perlé وكناكلها 3 Perlé في النهار. الفطور كنت كناكل les toasts بحال هكاك، شوفان، كل اي حاجة pâtinée، les pâtes، البطاطا، اي حاجة معجنه كنت كناكلها. يقدر يجيني الجوع ناكل الخبز، ندير فيه شي حاجة وناكل. المهم فاش يجيك الجوع ما تحبسيش، سيري كولي بغيتي توصلي résultat اللي بغيتي. كنت كنتبع traitement، كناخذ معلقه قبل الماكله، كنخلطها مع نوتيلا ولا Perlé. هذه هي l'expérience ديالي مع الخلطة الصحراوية اللي vraiment vraiment هناتني بزاف، وكان عندها واحد التغيير بزاف عليا. كنصح بها اي بنت كتعاني من نحافه مازال ما زعماش. ولا فيها فقر الدم ولا بومزوي ولا شي حاجة اللي مخليها ما كتزادش في البوا. هذه vraiment البنات efficace، لان راه كنت فحالكم، انا كنت كنعاني من النحافه وما لاقياش الحل، mais هذه vraiment البنات efficace. واحد في l'entourage ديالي: ايا شنو كتاخدي؟ ايا ايا ايا. donc Soibel هو هذا. انا عجبتني بزاف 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 الخلطة الصحراويه، بصراحة ما ندمتش حيت جربتها. هذا ال pack هذا ما ندمتش عليه، وكنشكر بزاف المدام اميمة حيتاش بلا بيها صراحة ما كنتش غادي نلقى هاد النتيجة اللي انا كنت كنقلب عليها من شحال هادي. عالجتني من النحافه اللي كنت صراحة رقيقه بزاف. بغيت نشكر اميمة بزاف على هاد le produit الزوين بزاف بزاف بزاف. ال produit هذا كان في المستوى المطلوب. Alors البنات، هادو كانوا quelques feedbacks ديال les clientes اللي بغاو انهم يشاركوا معنا l'expérience ديالهم. وبغيت نقول لكم بالنسبة ليا انا، ولا بغيتو تشوفوا l'expérience ديالي انا، راه déjà درت لكم فيديو يوتيوب، دخلوا غير la chaîne غتلقاوها، دويت لكم de A à Z على انا l'expérience ديالي، كيفاش تبعت les produits، كيفاش j'ai pu prendre du poids، وانه كانت surtout انا كانت فيا 43 كيلو و après le traitement ولات فيا 60 كيلو، على واحد الحاجة اللي ما عمري ما كنت كنتسنى انها تكون، وما عمري ما كنت كنتوقع انني انا غادي نقدر نتزاد في الوزن. فهذا الشيء اصلا علاش انا قررت انه نشارك معكم les produits، لانه انا بالنسبة ليا كنت صافي كنقول صافي انا راه ما كنتزادش في الوزن، انا هكا تزاديت. Mais en fait فاش دخلت لهاد ال domaine وفاش لقيت هاد les produits et tout، عرفت بانه ما كايناش شي وحده اللي ما كتزادش في الوزن. ضروري ما كيكونوا عندك اسباب اللي ما كيخليوكش انك تزادي في الوزن، واي واحد يقدر يتزاد في الوزن كيف ما اي واحد بغى ينقص في الوزن ينقص في الوزن. ولا بغيتو تشوفوا des feedbacks اخرين ديال des clientes اخرين، لا عندي بزاف ديال les feedbacks في le compte انستغرام ديالي، نخليه لكم هنايا. كاينين بزاف vraiment ديال les feedbacks، غتدخلوا les stories à la une غتلقاو feedback واحد، feedback جوج، feedback ثلاثه، وكاينين بزاف ديال les stories فيهم غير les feedbacks ديال les clientes اللي déjà تقداو من عندنا. صافي، بغيت غير نقول لكم لكاع البنات اللي كيثيقوا فيا ولا déjà خداو من عندي وثاقوا فيا، merci beaucoup على la confiance ديالكم، لانه بكم نتوما باش انا زدت القدام. وكون ماشي نتوما اللي تقتو فيا، surtout هذوك البنات ديال الاول اللي مازال ما معروفاش كاع وباقا جديدة في ال marché، هذوك البنات اللي تاقوا فيا بغيت نقول لكم شكرا بزاف، لانه نتوما اللي درتو مني انا ديال دابا. غادي نحاول ان شاء الله في les vidéos جايين نعطيكم هكا des conseils على الوزن وشي حوايج à éviter الا كنتو باغيين تزادوا في الوزن. وبغيت نقول لكم حاجة واحدة اللي ديما كنقولها لكم: ما عمركم ما تحطوا الوزن انه مشكل في حياتكم، ولا تسوقوا الناس اللي يكونوا كيهضروا عليكم، واخا يكونوا كيقولوا اللي يقولوه. امتى تزادي في الوزن؟ الا انت vraiment باغا تزادي في الوزن، وباغا تزادي في الوزن لراسك وماشي شي واحد اخر، ولا ماشي حيت هذا قال لك ولا هذه قالت لك ولا على قبل الناس. Non، c'est vrai que انه كنبيع des produits ديال الزيادة في الوزن، ولكن دائما je suis avec la femme و je suis avec انه البنت تكون تايقه في راسها وباغا دير شي حاجة على قبل راسها، ماشي على قبل شي واحد اخر. Voilà هادشي بغيت نقول لكم. يعني الا انت قررتي انك تاخدي من عندي les produits، فهذا كيعني انه انت باغا تحسني من راسك وباغا تحسني من le corps ديالك وتحسي مرتاحة في le corps ديالك. كاينه وحده اللي كيعجبها انها تكون ضعيفة donc مزيان، وكاينه اللي كيعجبها انها تزيد في الوزن ديالها. L'essentiel في هادشي كامل هو انه انت تكوني راضية على راسك. هادشي اللي كاين وهادشي اللي بغيت نقول لكم. صافي، خليو لي des commentaires زوينين الى عجبتكم هاد la vidéo، وإلا بغيتوني ندير لكم des vidéos اخرين بقاو تشجعوني وقولوا لي دير لنا des vidéos، راه كنتكاسل vraiment على يوتيوب. Et c'est tout، نتلاقاو في فيديو جديد. Bye bye.